السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع Black Ops 4، فان شاء الله يعجبكم مقطع. واذا تبون مقاطع اكثر من Black Ops 4، اللعبة استمتعت فيها جد والله، بس مشكلتها ما بدينا نبث فيها للاسف بسبب النت ضعيف اللي ابث فيه. ان شاء الله استمتعوا بالمقطع ولا تنسوا ال like وخليكم مع المقطع. خذت هذا. في احد جاك، في احد جاك من فوق. اما وراي، لا ان شاء الله ياخذ راسي. لا دمجت يا عيال. لا لا فلشني. حتى انا صح عليه، صح سلوم. عشق السلاح. شلته. واحد فوق، ها واحد فوق، انتبه. لا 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 في ما يعني. الا فيه من اليمين قصدي. لا انتبهت الكهرباء. حطها عليه. كسرتك. هجيت. خذ لكم حلالي، روحوا. حلو. يقطع ام ال hack. ايه في واحد هنا قاعد يطلق قنابل. شلتها ريان؟ لا هذا لا. تكفى موت يا اخي، باقيك طلقه. يا اخي ليش وخر عني انا؟ ادري وين راح. هذا وينه؟ لا في واحد. يا ليل. درع جاك. فوق سلوم. ورانا غدره. يا الله. شلته. هو لازم تعرف المبات ترى. 10. صح عليه يا سنايبرجي. ما درجة عندنا. اما عاد ياخذ ايه هو؟ خلاص ذبحته. والله دخلت في خشته يا اخي. والله فك ازمة. okay ساحبين على B. لا bad enemy. والله صح عليك اذا اخذت B. ول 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 دعوة كل هذا عشان اخذت B بس. ولا الالفيات. الحمد لله السلامة. بعته؟ هذا بالفلاش. غريب ما اخذوا ال B. ساحبين عليها ما يروحون لها اصلا. لا وش ذا؟ يا شيخ. okay UAV يلا. قسم بالله حرام يا عيال. كذا طلقت على واحد تركت. والله متكف spawn هم خلاص سلم. شوي واخذ ليه يقطع من قبله. هبلت فيهم. عزيزي. خلاص سيدي. قرود. ايه يلا ايش دعوه؟ ولا واحد. اخيرا. Cluster grenades GTG. B B B B تعال معي. فلشنا. خذيتها. صورة. صح البزعة. لا والله هذه لقطة يا اخي، الله ياخذك خربتها. والله وسخ، طلقت ليه ما مات من اول طلقة. والله ياخذ الدريشة. لا عندي ما ادري كيف بقسته، اوه الحين البوكس يعتبر ذبح من السلاح؟ لا لازم sniper. اما عاد. يمين. لا يا غدر. شكلكم تقلبون ام والله تكن عندهم. والله قلبت امك. في واحد ورانا. شلتوه؟ صح عليك. شيخ نكبه. وين راح هذولي؟ يلا يا شيخ اطلع. واحد جاي غدره. غدر فينا. طعني واحد الله ياخذه. اي ذا السلاح الطعنه اقسم بالله يا غدر. هياط، شوف اللي قاعد تسويه. قدرت في اللي حق ال B. قاعد يطير اللي قبل شوي بيجيني. okay انا غدرت فيه على الفاضي. الله ياخذ شد من الخايس. هلا والله روح. المشكلة ما يعطونك الا kill cam. wow كنت بموت. كهربني الله يكهرب مخه. يا ليل نشب. لا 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 لا. ليه ما يموت؟ والله لا يمين ما يموت. الحمد لله على السلامة. خلص لا خلص. انتهى ال game. والله يا جلدت جلد. انا 27-2. 17. كفو. شو دخله في وجهي؟ لا لا مو فاضي.